تفتكروا لو دلوقتي جاي ينصح الزملكاوية اللي هم يتقوا الله وما يتكلموش في أعراض، هل هيسمعوا؟ الإجابة لأ. ما تفكرش، الإجابة لأ. ليه مش هيسمعوا؟ لأن احنا حرفيا قسما برب العزة احنا بنتعاملوا مع أوسخ وأقذر جمهور في العالم. هتقول لي يا اسلام جمهور الزمالك فيه وفيه، هقول لك انا قاصد الصفحات بتاعت الزمالك ومن يتبعها. اللي ينزل بوست ويقول لك مراد فلان او فلانه عشان خاطر واحد كان بيلعب في الزمالك واتنقل للنادي الاهلي، تمام؟ يعني انا اللي عايز اقوله، انت واحد شخصية مريضة نفسيا كزملكاوي، من جواك مريض نفسي. انت مريض نفسي. انا جعلتك كاهلاوي في كرة القدم بالارقام مريض نفسي. واحد ساعات بقول لا انا مش هعتب على نفسي، بس للاسف انا بعتب على نفسي. يا ريتني يا اخي ما كنت مثلا الاول على العالم في البطولات. يا ريتني ما كنت باخد اللاعيبه من عندك، لان انت الحياه عندك خرجت من نطاق كره القدم. احنا من 3-4 ايام كنا بنشيد بالجمهور اللي حضر في الاستاد في المدرج عشان دافع عن قضيه كلنا مؤمنين بيها ان في حق لازم يجي. انت النهارده وامبارح واول امبارح من يوم ما امام عاشور نفخ بالونه بيضه وانت جايب في اعراضه في حريمه، هات لي لاعب واولهم شيكابالا عشان ما تردش عليا. اتجاب سيره مراته. انت من ايام متعب عماد متعب لحد النهارده لما بتجيب في سيره امام عاشور، وانا اول واحد على فكره ما بطيقش يعني امام عاشور من ساعه ما حضرتك كنت فرحان معاه وهو بيشتم فينا. يعني انا واحد من الناس ما بطيقش امام عاشور، لكن انك تجيب سيره مراته يا وسخ وتعمل بانر، ما هو العيب مش عليك. لو الدولة هي اللي مسرباك تعمل كده اهلا وسهلا بقى، خلاص قدر ربنا، هنعمل ايه؟ مش هنقدر نتحرك. ما خلاص احنا مش اقوى من الدولة ليها قانون واحنا مش اقوى من القانون. انما لو مش الدولة فانت تتجاب في ربع ساعة وما تتسابش. والله العظيم سواء امام عاشور او محامي يخص امام عاشور او محامي يخص النادي الاهلي ما يتسابش. ده لو اتساب بعد كده قسما بالله ما هيهمه ولا يشغله حد. ده في ناس طالعه ببوستات بتقول لك كان 74 ماتوا وهيبقوا ال 75 يا امام يا عاشور، بيهددوه علني. بيقول لك لا دي مراته فلانه وعملت علانه. يخرب بيت امك، يخرب بيت امك. خاف من ربنا يا جدع، ما تخافش مننا وما تخافش من الحبسه وما تخافش من القانون وما تخافش من اي حاجه. خاف من ربنا، والله ما بهزر، خاف من ربنا يا اخي، اتق الله. ولما نيجي مثلا نزاولك ولا نضغط عليك سنه تقول لنا الشنطه فيها كتاب دين. ما هو انت كده عيل ابن كلب.